واحد من بين الاسباب الرئيسية اللي كيخليوك تضيع الوقت وما تافونسيش في حياتك هو انك تبقى تنقل من مجال لمجال. والسبب من وراء هذا الشيء هو ان الواحد في هذا الوقت كيبغي يدير الفلوس بالزربه في واحد الوقت وجيز. يعني كل ما بان لك شي واحد دار الفلوس او كيتصور عليك بالفلوس دارهم شي domaine معين، كتقول هذا ال domaine هو اللي غنخدم فيه. بان لك السيمو لايف كيتصور عليك في تايلاند دار الفلوس من l'e-commerce، كتقول l'e-commerce هو اللي غندير به الفلوس وهو المهنة ديال المستقبل. كتدخل l'e-commerce ما كديرش دوك الفلوس اللي كنتي كتوقع في هذاك الوقت الوجيز اللي كنتي كتوقع، كتقول l'e-commerce ما بقاش فيه ما يدار. كيبان لك واحد اخر كيتصور عليك في دبي في الفيراريات دار الفلوس من trading، كتقول trading هو المهنة ديال المستقبل وهو فاش غادي ندير الفلوس وهو فاش غادي نخدم. كتدخل trading ما كديرش دوك الفلوس اللي كنت كتوقع في هذاك الوقت الوجيز اللي كنتي كتوقع، كتقول trading ما بقاش فيه ما يدار. كتشوف واحد كيدير des chiffres كبارين في ال POD، في ال print on demand، كتقول ال print on demand هو الخدمة ديالي وفاش غادي نخدم. كتدخل ما كديرش دوك الفلوس اللي كنت كتوقع. وقس على ذلك كتمشي بهذه الوتيره من domaine ل domaine ل domaine حتى كتدوز واحد المدة طويلة سنوات وكتلقى راسك ما درتي والو وكتلقى راسك ما شديتي حتى domaine. Alors que ال principe هو انك تعطي الوقت لهذاك ال domaine كما بغى يكون. ما يقولش لك شي واحد لا راه هذا ال domaine ما بقاش فيه الفلوس. اي domaine فيه الفلوس وفيه ما يدار. الفرق كيكون في واحد عطى الوقت لهذاك ال domaine وانت ما عطيتيش الوقت. وهذا الشيء بسبب السوشيال ميديا بصفة عامة والمؤثرين اللي كيبينوا لك ولا كيسهلوا لك هذيك العملية. Alors que راه هي ماشي سهلة بهذاك الشكل اللي كتوقع انت واللي كيصوروا لك هما. يقدر يكون صدقات ليه، ممكن يكون صدقات ليه، ولكن الاغلبية غير كيتصوروا عليك. والاغلبيه في les domaines كيكونوا كيديروا اشهار شركات اللي هادوك الشركات هما اللي derrière هادوك les chiffres اللي كيبينوا لك. راه c'est vrai يقول لك راه انا ندير لك refresh ولا ندير لك تحديث للصفحه باش تشوف الارقام اللي كنديروا. بصح هذوك الارقام راه واخا يدير refresh كيبان لك دوك الارقام كبار، ولكن راه دوك الارقام derrière ديالهم راه كاين الشركة هي اللي كتلعب بدوك الارقام وباستطاعتها انها تلعب بها. والضحيه هو انت، هو راه في الاخر راه تعطيه الشركة الفلوس ديال الاشارة ديالو وغيمشي في حالاته. Alors que ما تبقاش تشوف واحد ال domaine بهذيك السهولة اللي كيصوروا ليك هذوك المؤثرين. كما قلت le principe ولا المبدا الرئيسي اللي خصك تامن به هو الوقت. تانفيستي الوقت ديالك في هذاك ال domaine، تانفيستي les ressources ديالك كاملين اللي قدرتي تانفيستيهم، الوقت، الجهد، المال، باش انك تتعلم. فاش تعلم راه غادي دير الفلوس. يعني ما يقولش لك شي واحد لا راه غنعطيك ال secret ولا السر ديال باش دير الفلوس من هذه المهارة. واي واحد كيتصور عليك في السوشيال ميديا بالطوموبيلات والفيلات والسفريات وهذا، عرفوا اما كيوجد لك شي تفجيله او لا بغى يبيع لك شي عجل، يا اما غيبيع لك شي formation ولا شي حاجة، ولا غيقيدك لشي حاجة كيدير ليها الاشهار من الاخر.